السلام عليكم خوتي، مرحبا بيا عندكم اخويا السيمو. هذه ثاني مرة ان شاء الله، لان هذه المرة يعني اللقاء مختلف شي شويه. معنا الضيف الكريم خويا يوسف 45. حنا عندك دابا في سهب الورد، مرحبا بنا عندك. واول سؤال غادي نبداو خويا يوسف 45 هو خويا يوسف، علاش خويا يوسف ما خدامش على الانستغرام ومخليه حابس في 53 K؟ بغينا شي توضيح للجمهور الكريم. واش غادي نقول لك اخي يونس، هو الانستغرام كنت خدام بها مزيان شويه، وهي تمشي لي النمرة ديال التليفون اللي كنسيكوريزي بها باش كيوصلنا ال message باش نفاليدي زعما الانستا ويتفتح. صافي خليتها حابسه حتى تمايا، حيت مشات ليا، نقولوا بحال اللي مشى الانستغرام، باش نرجعو صعيب، وانا شوية ديال العكز وهذا نسيتو خليتو هكا. donc انا خدام على يوتيوب اكثر، مركز على يوتيوب اكثر من انستغرام. ومخليها هكا. خليها هكاك، ماشي مشكل. دابا السؤال غادي ندوزو لخويا السيمو ولد.